الزعيم ريد كلاود، المحارب الشرس الذي هزم الجيش الولايات المتحدة من أجل أرضه وشعبه في 18 من يوليو 2020. أعيد غطاء للرأس مصنوعا من 81 ريشة نسر إلى شعب لاكوتا الأصل بأمريكا بعد ضياعه لأكثر من 100 عام. القبعة التي كانت تعود للزعيم ريد كلاود تجسد تاريخ اضطهاد الحكومة الأمريكية للسكان الأصليين في غرب الولايات المتحدة، حيث تم طردهم من أراضيهم طمعا في الذهب. فمن هو ريد كلاود؟ ولماذا تمسك أحفاده بضرورة استعادة ممتلكاته وعرضها للأجيال المقبلة؟ القصة تعود لعام 1868 عند محاولة إخضاع الأمريكيين للسكان الأصليين في السهول الكبرى واستسلام الحكومة واختيارها للسلام والرضوخ لمطالب السكان الأصليين. يدين السكان الأصليون بهذا الانتصار الرائع للزعيم ريد كلاود. اتشاهد ريد كلاود زعيم وشعب السو بفزع المستوطنين البيض وهم يسيرون عبر أراضي شعبه بحثا عن الذهب. ولمدة عامين قاوم الحكومة الولايات المتحدة في كل منعطف، فيما أصبح معروفا باسم حرب الغيمة الحمراء نسبة إلى اسم ريد كلاود. نجح في طرد القوات الأمريكية وتمكن من منع المستوطنين البيض وتأمين أراضي القبيلة. لكن رغم حصول الزعيم ريد كلاود على تنازلات كبيرة من الحكومة، سرعان ما تراجعت عن وعودها. بدأ ريد كلاود المولود سنة 1822 واسمه الأصلي ماي بالوتا، مميزا بأشياء عظيمة. نشأ بالقرب من نهر بلات غرب ولاية نيبراسكا، وهو ابن لأب من قبيلة برولسو وأم من قبيلة أغلالاسو. ولأن والديه توفي حين كان صغيرا، قام عمه أولد سموك بتربيته بحسب ما نشره موقع بيوغرافي. عندما كان شابا أثبت ريد كلاود نفسه كمحارب شرس، وخلال المعارك التي خاضها شعبه مع قبائل باوني وكرو وشوشن وأوتو، حقق ريد كلاود 80 إنجازا جريئا للغاية. في إحدى المرات أنقذ رجلا من أوتو من الغرق فقط لقتله. أثبت كذلك أنه خبير تكتيكي ماهر، إذ طور استراتيجية لنشر الجماعات الصغيرة في الحرب، كل منها يتألف من 8 إلى 12 رجلا وكان يقودهم دوما. وبحلول عامه 28 كان يحظى باحترام وإعجاب معظم أفراد قبيلته. لكن صعود ريد كلاود تزامن مع زيادة عدد المستوطنين البيض الذين تدفقوا غربا في أعقاب حمى البحث عن الذهب في كاليفورنيا سنة 1848. وبينما اشتبك المستوطنون مع القبائل الأصلية، جلست الحكومة الأمريكية مع الجانبين للتواصل إلى معاهدة حصن الأرمي سنة 1851. وفق المعاهدة، تتعهد الحكومة بحماية الأراضي القبيلة وأراضي الصيد ضد استيطان البيض. لكن مع تدفق المستوطنين المتحمسين نحو الغرب، لم تبذل الحكومة الأمريكية مجهودا كبيرا لمنعهم. وبحلول عام 1864 اشتدت التوترات بين الأمريكيين الأصليين والمستوطنين، وأدى اكتشاف الذهب في جنوب غرب مونتانا إلى إنشاء طريق بوزمان، وهو طريق يمر مباشرة عبر إقليم لاكوتا. وسرعان ما بنت الحكومة حصونا لحماية المستوطنين والمنقبين عن الذهب. تزامن هذا الحدث مع مذبحة سانت كريغ، عندما قتلت القوات الأمريكية مئات من شعب الشيان وأرابه، الأمر الذي أقنع ريد كلاود بأنه بحاجة إلى التصرف. وبين عامي 1866 و 1868 جمع ريد كلاود تحالفا من محاربي لاكوتا وشيان وأرابه وبدأ القتال. رفض التفاوض مع الحكومة وشن الهجمات على غرار حرب العصابات على المستوطنين وحصونهم. استهدفت هذه الهجمات قطارات العربات وسدت الطرق وحاصرت الحصون. وفي نهاية عام 1866 قرر قائد بالجيش الأمريكي وصل حديثا يدعى ويليام فيترمان سحق مقاومة الأمريكيين الأصليين، وقال متفاخرا: بصحبة 80 رجلا كان بإمكان المرور عبر أمة السوء بأكملها. لكنه قاد قوته مباشرة إلى كمين مميت في مواجهة 2000 من محاربي لاكوتا وشيان وأرابه. قتل فيترمان ورجاله. كانت تلك أسوأ هزيمة للجيش الأمريكي في السهول الكبرى.
وذلك ما أقنع العديد من صناع السياسة الأمريكيين بمحاولة التفاوض مع ريد كلاود. لكن الرجل لم يكن يتزحزح شبرا واحدا حتى يتخلى الجيش الأمريكي عن حصون بوزمان. وأخيرا بحلول عام 1868 رضخت الحكومة، وفي معاهدة حصن لارمي وعدت الولايات المتحدة بالتخلي عن حصونها. تنازلت الحكومة عن مساحة كبيرة من الأراضي تشمل أجزاء من نيبراسكا ونورث داكوتا ووايمونج ومونتانا. وعندما غادرت القوات الأمريكية أضرم محاربو ريد كلاود النار في الحصون حتى هدموها تماما. ومع ذلك لم تكن تلك بالضبط هزيمة للحكومة الأمريكية. بينما قدمت الكثير من الوعود في معاهدة حصن لارمي بالتخلي عن حصونها، فقد احتفظت بالقليل منها. لم يستغرق الأمر وقتا طويلا حتى نكتت الحكومة الولايات المتحدة بوعودها، وسرعان ما بدأت الحصون بالظهور على أراضي لاكوتا مرة أخرى. ولكن في حين شن العديد من معاصري الزعيم ريد كلاود الحرب، اختار الزعيم الدبلوماسية. في سنة 1870 قام برحلة طويلة إلى واشنطن، وعُمل باعتباره رئيس دولة، ودعي إلى حفل استقبال في البيت الأبيض. التقى الرئيس يوليوس غرانت ووزير الداخلية جاكوب كوكس. أدان الزعيم ريد كلاود معاهدة حصن لارمي لسنة 1868، ووصفها بأنها كلها أكاذيب دفعت شعبه إلى أراضٍ أصغر وأصغر، وكان المستوطنون البيض لا يزالون يتدفقون في السهول. ظل التوسع الأمريكي باتجاه الغرب مستمرا، خاصة بعد اكتشاف الذهب في تلال السوداء بولاية نورث داكوتا سنة 1874. ومع ذلك ظل ريد كلاود يطمح إلى السلام، ولم يشارك في حرب لاكوتا سنة 1876 و 1877، ولم يحمل السلاح في معركة ليتل بيجون سنة 1876 رغم أن ابنه جاك شارك في القتال. في المقابل واصل ريد كلاود الذهاب إلى العاصمة، وتحدث إلى رؤساء وصناع السياسات والجمهور الفضول من الأمريكيين للدفاع عن قضيته والدفاع عن شعبه. وطالب في خطاب بإحدى هذه الرحلات: عندما يأتي الرجل الأبيض إلى بلدي يترك وراءه أثرا من الدماء. ومع ذلك لم يستطع ريد كلاود فعل الكثير عندما صار المستوطنون بلا هوادة غربا. في العقود الأخيرة من حياته واصل ريد كلاود الكفاح من أجل شعبه. زار واشنطن 9 مرات، والتقى 5 رؤساء مختلفين على مدار 30 عاما للدفاع عن حقوق الأمريكيين الأصليين. وأثناء زيارته كان يجلس كثيرا لالتقاط الصور، وبذلك أصبح أكثر الأمريكيين الأصليين تصويرا في القرن ال19، بينما قدمت صوره نظرة بينة على كرامته وثباته وعزمه وفخره. ساعد ريد كلاود في إملاء اتفاق على أراضي قبيلته وتحديد حدود محمية باين ريدج، وانتقل إلى هناك مع شعبه سنة 1878، وتنحى عن منصبه كزعيم بعد عامين. ومع ذلك حتى خارج نطاق السلطة استمر ريد كلاود في تشكيل السياسة من حوله، رغم تعرضه لانتقادات من قبيلته لاختياره النهج المسالم. قال ريد كلاود: بالطبع مثل كثيرين قبلي ارتكبت أخطاء في عدم القيام بشيء كان يتعين فعله، وفعل ما لم يكن ينبغي فعله، لكنه أبقى تركيزه دائما على شعبه. وقبل 6 سنوات من وفاته خاطب الزعيم لاكوتا قبيلته للمرة الأخيرة بعدما فقد بصره تماما، وقال: لقد غربت شمسي. قبل أن أستلقي ولا أقوم بعد ذلك سأتحدث إلى شعبي. لقد ولدت في لاكوتا وسأموت فيها. توفي ريد كلاود في 10 من ديسمبر سنة 1909 وعمره 88 عاما، تاركا وراءه إرثا قويا وعدة ورثة للاكوتا. ولكنه رغم أنه عاش حياة رائعة حيث واجه الجيش الأمريكي وخرج من المعارك منتصرا، فقد أدرك أيضا عدم جدوى حربه، إذ أقرت الحكومة الأمريكية بالهزيمة دون تغيير سلوكها. وقال قبل وفاته: لقد قدموا لنا وعودا كثيرة أكثر مما أتذكره، لكنهم أوفوا بوعد واحد: وعدوا بأخذ أرضنا
وأخذوها بالفعل. في الأخير، ما رأيك بالبطل المقاوم الشرس ريد كلاود؟ وهل كان عليه فعلا أن يختار النهج المسالم؟ شاركوا آراءكم معنا في صندوق التعليقات، ولا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة مع تفعيل خاصية الجرس ليصلكم كل جديدنا. دمتم بأمان الله وحفظه. إلى اللقاء. شكرا لكم.